يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية. ستدخل ديوان السادة الكبار للدولة السلجوقية. نحن نعرفك منذ وقت طويل، نرجو منك أن تسلم سيفك. يا ولدي، ما كنت تعرفني فأنت تعرف جيدا أنني لن أسلم سيفي أبدا، ولكنك تنتقي كلمات حجية. إيه، لا تطل الأمر يا سيد عثمان. إذا قالت الدولة سلم سيفك فاستسلم. مكان سيفي وداخل غمدي، إن أردت رؤيته خارج غمدي فأنت لن ترى شيئا غير الموت. لن تراق الدماء اليوم. سلبت شغاف القلب في ترنيمها يا بلسما كالخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. انتبه، السلطان علاء الدين. هامت الأرواح حين استعذبت حرفا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين السادة أيها السلطان؟ إنهم قادمون من طريق طويل مع قافلة كبيرة ليسلموا ثم تلطفوا بقدومهم يا سيد عثمان. سيد قبيلة بني جاندار الذي اتخذ من الشمال وطنا حاكم منطقة مكتاني وجوارها السيد شمس الدين يمان جاندار. استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. كيف المديح يجيء. السلام عليكم. كنت التي وعليكم السلام. وعليكم السلام. أتيت بكثير من الهدايا أيها السلطان. أرجاني عربية يا ليت شعري هل ستوفي كلمة. ولقد نهلنا فيك فقه فلتسلم يا سيد جندار. حاكم الغرب الذي أرهق بيزنطيين والذي بسط سيطرته من أدرميت حتى بادي رما قاتل الكفار السيد قرصي. ولساني عربية ثم الوصوف تضيع في أوصاف. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. أهلا بك يا سيد قراصي. أهلا بك أيها السلطان. إنه السيف الذي لطخه أبي كالمشا بدم الكفار في فتح بيضاء. فاقت فيه كل بيان. أوليس يكفي أنك شربت فلتسلم يا سيد قراصي. حاكم منطقة من القرو حتى بودارية صاحب أقوى القبائل وأقوى الجيوش حاكم بني كارميان السيد يعقوب. وبيان عربية قلبي وروحي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. أنتمي وبه ما هذا؟ أتستقبلنا بسيف في يدك أيها السلطان؟ أهلا بك يا سيد يعقوب. سمعنا سيدك يا سيد عثمان. كان نصيبنا في التعارف يومئذ. كل شيء ينتظر وقته. لا، ليس وقتا. ينتظر أن تقف أنت في مكانك ونسمع بك في قسطنطينية ونسمع بك في قونية مرة أخرى. إن من يتجول كثيرا يقحم نفسه في الكثير من المصائب. إننا أبناء العادة نقوم بالحل والترحال. نود أن نخلق المصيبة في منبعها حتى لا تصيب وطننا. إني أحب الرحل كثيرا وأمنحهم الأراضي والمواتن على الدوام، ولكن إن كنت من الرحل
فعليك أن تعلم أنك من الرحل، وعليك أن تتعلم ترك ذاك الحلم لمن يستحق أن يحلم به، ولمن يمتد أصل نسبه إلى الدولة. أتى الجميع بهداياهم يا سيد يعقوب، هل يدك فارغة؟ هل هديتي صغيرة لدرجة أن يتسع لها يد أو كف؟ هديتكم خارج سوغود 300 حصان، كل واحد أقوى من الآخر. فالتدم يا سيد يعقوب. وفصاحة ومعاني فلتتفضلوا. حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي. سيد عثمان تفضل. لماذا يقف ساداتنا على أقدامهم أيها السلطان؟ يقفون على المكان الذي يستحقون يا سيد عثمان، فلتدعو أنت أيضا للسلطان لتمكنك من الجلوس إلى جانب السادة العظماء أمثالنا. لسنا من بني آدم الذين يمتنون لأن عبدا قد أفسح لنا الطريق. نحن نحصل على أهلاكنا بمعاصمنا، لا تخلط بيننا وبينك. أيها السادة اجلسوا خلفي. عربية يا ليت شعري هل ستوفي كلمة ولقد نهلنا فيك تفضلوا بالطبع، باتوا في حالة ضعف داخل كل هذه المصائب. يمكننا إصغاء إلى كلام السلطان؟ إن الوضع أسوأ مما تعتقدون. هناك خطر من القائد نايمان، الضب قطع رأس سامغار قائد كثيرا، ويريد منا الضرائب وأن ندفع دية من أجل رأس سامغار. نود أن نسمع القسم الذي يعنينا في الموضوع. إن من أقحم نفسه في المصيبة يدفع الدية لوحده. من الذي قتل سامغار؟ سيد قراصي، اعتبرني أنا من قتله. لا تلتفت إلى سيد عثمان وتنظر إليه كذلك. متى كان قتل العدو ذنبا لدينا؟ أنا دعوتكم من أجل الوحدة. أيها السلطان، أنت حاكم الدولة السلجوقية، هل سنتحد مع هذا السيف الذي أراد إسقاطك وحاول اختطاف السلطان السابق مسعود؟ لا تفكر بنا، كيف تسامحه؟ إن العاجزين يحقدون والضعفاء يغضبون، أما الأقوياء يعفون. عفوت عن السيد عثمان. إن كنا نتقبل هذا ونموت بالوحدة فإنكم أنتم أيضا تردون يا سيد يعقوب. الحرب مع الكفار قد أرهق جيوشي، ولكنه تسبق كذلك بالكثير من الغنائم. أقترح دفع الضرائب والقبول بالدية التي سيتم طلبها حاليا من أجل خاطرك أنت أيها السلطان، وإلا فإنه لا السيد عثمان ولا هذه الأراضي بالمكان الذي يضحي من أجلها ب5 قطع نقدية. إن كان سيبقى وطن الأتراك حرا بالذهب فليسوي بالأرض. إن التراب الذي يشترى بالمال يفقد عند انتهاء النقود. إن كنا مدينين بأرواحنا فلتكن فداء له. السيد عثمان فلتهدأ قليلا، لا أحد لديه نية لفقدان حرية. إن كانت دية فدية، وإن كانت حربا فحرب. إننا هنا من أجل البحث عن حل. إن حل هذا ليست الدية. أخذت هذه المناطق بدمي وبنيتها بدمي، لا أعطي من أجل رأس سامغار كلب الذي على الباب، وليست الدية. فلتكن هذه الكلمة الأخيرة لي. كيف سنقضي يا سيد عثمان؟ ماذا سنحارب؟ من اعترض طريقنا كالجبال جعلناه كالسهل حينها. إن كانوا سيأتون فسيذهبون كما أتوا. سيد عثمان، سيد عثمان، بينما كانت قبيلتك ذات 100 الخيمة تبحث عن أرض كنا نذيق المر للمغول،
ما ضيق الحافل؟ ومن هو أقدم مجاهد عندك؟ ستسقط أحلامك تلك في المياه وستغرق في تلك المياه. بأي قوة ستحارب؟ بالقوة ذاتها التي قيدت بها خيخاطور وطردت بها من هذه الأراضي. الأعداء الذين تخافون من مجرد ذكر أسمائهم أنا من دفنهم في هذه الأراضي. سيد عثمان كفاه، إن المسألة هي المسألة جميعا. خبئوا غضبكم للعدو. لنخبئ أيها السلطان، لنخبئ، ولكن بدلا من أن يبذل سيد عثمان جهدا في إنجاز اتفاق فإنه يبذل جهده في أجل مخاصمتنا. السيد جاندار، إن حماية الأرض جهاد، ولكن إن قلت واقنعوني وانحنوا أمامي فستضع يدك على وجدانك قبل ذلك، وإلا سنقول بأن لا علاقة لك في قضايا مظلومين. أنت من إذاعة الغوث، إنك زل سيد عثمان. نحن ظل للخير، ولكنني أرى أنك أصبحت الشر بحد ذاته. أستبيحك عذرا، لم نأتي هنا كي نسمع الإهانات. إن المسألة صعبة، ولكن أنا لا أتكاتف مع هؤلاء الرجال. أستأذنك. ما لم أقل انتهى الديوان. ما من أحد على أن يخطو خطوة واحدة. أنتظر جلوسك. ينتظر الرسول قرارا منا. إن كنا سنحارب فقرار الحرب، وإن كنا سنزيد الضرائب وندفع الدية سنرسل هذا القرار. والآن أيها السلطان، جاء رسول مغول. فليدخل. يريد القائد نعيمان أن تدفع الدية من أجل الرأس سموار، ويأمر برفع الضرائب إلى 3 أضعاف بسبب عصيانكم، ويريد رأس السيد عثمان أيضا. لم أسمعها، قلها مرة أخرى. كنت أعرف بأن السادة حمقى، ولكنني الآن علمت بأنهم سم أيضا. إن أعطيته رأسي فهل سيدعو بلدي وشأنه؟ لا يأخذ الضرائب والدية. إن أعترضتم فسيقول أراضيكم إلى جميع. سنأخذ على كل حال رأسك سيد عثمان. صحيح، ما أسمعه بما أنه يريد رأسي. لن أعطيك رأسي ولا الضرائب التي تريدها ظلما. الشيء الوحيد الذي سأعطيك هو الموت فقط. لتأخذ هذا إلى قائد نعيمان. إن كان يريد أن تكون عاقبته كهذا فلتقل له بأن سيد عثمان بانتظارك في موطني. ما الذي فعلت أنت يا عثمان؟ لقد قمت بإيضاح رأيي. هل سألتنا ستشاركني من غير أن تسألني؟ لا تفد بأموال كثيرة ولا تتفاخر بأن لديك محاربين كثر. أما إن كنتم تملكون قلبا شجاعا فستحاربون معنا. أما إن كنتم لا تملكون قلبا شجاعا لدينا قلب ولدينا محاربين، ولكنك تريد أن تدفعنا لحرب نمحو فيها جيوش نعيمان كبيرة. إنهم مثل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. انتظروا قراراتكم. في أوصافك فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان. كيف المديح يجيء إن كنت التي